فاحنا وصلنا قلنا عندي P passengers وعندي N floors، وصلنا في النهاية انه ال probability of قلنا passenger going to the ith floor في طابق معين ركزنا عليه اسمه ال ith floor، قلنا احتمال انه يروح واحد، احتمال انه ما يروح. البار هذا ايش بيمثل بهاي الحالة؟ بيمثل انه ما يروح، فصار عندي واحد minus n. هلا probability of all passengers انهم يروحوا على ال i floor، انهم ما يروحوا على ال i floor، هاي طبعا assuming independent decisions, passenger decisions. اذا ما دام هدول ال events independent ما تاثر واحد فيهم بالثاني، ما بيعرفوا بعض، دخلوا بالعماره ما ولا واحد منهم بيعرف الثاني، اتخذوا القرار، احتمال انه ولا واحد منهم يروح على هاي، عفوا واحد على n، واحد على n، ما يروح على الهاي. هلا هذا ال event هو نفسه ال event انه ما يصير في stop، لانه ليش بدي اوقف على هذا الطابق اذا كلهم قرروا ما يروحوش عليه؟ اذا probability of no stop at ith floor هو نفس هذا ال event اللي هو 1 minus 1 على n للقوة P. طيب مكملته نرجع مرة ثانية، هذول الاثنين mutually exclusive events، انه يصير في توقف وما يصير في توقف على هذا الطابق. اذا هذا احتمال انه ما يصير في توقف، اذا احتمال انه يصير في توقف 1 minus، مش هيك؟ اذا probability of stop at ith floor in a round trip يساوي 1 minus 1 minus 1 على n للقوة. بس أنا ما عندي 1 floor، أنا كم floor عندي؟ عندي n floors. كل floor احتمال إني أتوقف عليه هو هذا. إذا expected number of stops اللي هي S تساوي، هلا اطلعوا على هاي الفكرة، الفكرة هاي بتشبه إلى حد كبير لو أنا عندي 20 50 طالب، هذا real life example، عندي 50 students، هي هدول اللي انتم بالمحاضرة هون 50 51 طالب. جيت قلت بدي أعمل رحلة، وبسأل أنا الطلاب بشكل عام إيش احتمال إنك أنت تيجي على الرحلة عشان أنا أحجز باص مناسب. فباجي بسأل كل طالب، لو وجدت إنه كل طالب the probability of a student any student إنه يروح على ال trip بيساوي 0.4. يعني سألت الطالب الأول قال لي في احتمال 40% آجي، والثاني 40% آجي، والثالث 40% آجي، شو احتمال كبير يكون عدد الطلاب اللي بروح على الرحلة؟ إذا expected number of students بيساوي 50 مضروبة في 0.4 اللي هو بيطلع عندي 20، 4 في 5 20، مضبوط؟ 20. أنا ما بعرف مين ال 20، بس أنا بقول يبدو إنه التوقعات ما دام احتمال إنه هذا هون يصير وفي 50 طالب، كل واحد يعني كأنه كل طالب عم بعطيني قديش، كم student للباص؟ 0.4. جمعت ال 0.4 في الباص، فجمعوا كل 2.5 جمعوا لي passenger. Probabilistic، probabilistic، فانا بقول تقريبا احتمال كبير 20. نفس الشيء هون، كل طابق قديش عم بعطيني probability التوقف؟ هاي ال probability، بس كم طابق فيه؟ n. هذا هو طبعا هاي equal floor populations، هاي هي S equal floor populations. احتمال انه يصير هذا عدد ال stops اللي راح يصير عندي، وحدتها هاي stops per round. Okay ماشي.